ها سواري، ها سومة تسخف، les couleurs، سلعة الله يبارك. هذا السواري فيه 1.5 متر عرض، 25,000 المتر، فيه quatre couleurs. وهذا 3 ب50، 3 متر ب50,000، les couleurs ما شاء الله. هذا فيه 1.10 متر عرض. وهذه سلعة نهار السبت إن شاء الله تلقاوها في المحلات، محل العلمة ومحل سطيف، محلات في زوج فيهم السلعة هذه، سلعة الله يبارك. وهذا السواري تاع 25 فيه 1.5 متر عرض. سواري جديد الله يبارك. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوف 3 مترات ب50. ربي يبارك ربي يبارك. 3 متر ب50,000، 3 مترات ب50,000 سواري. شوف سلعة ما شاء الله، 3 ب50، 3 ب50. الله يبارك الله يبارك، سلعة تهدر وسومة ما شاء الله، 3 مترات ب50,000، 3 متر ب50، les couleurs، 3 مترات ب50,000. مرحبا بكم عندنا عند أقمشة الرخيدة في سطيف والعلمة.